اجي والحد كتسمع زوجي اجي نعدلو هذا المشروب ديال الكحبه. والله يا البنات لما مزيون بزاف وعاد تشكروني عليه بزاف. هذا المشروب والله لما كيحيد الكحبه وكيحيد الحرق الصدر. كنتمنىكم تكملوا معايا الفيديو حتى الاخر. السلام عليكم حبيبات ديالي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. نلقاكم هذا الفيديو في احسن احوال يا رب وتمام صحه. فيديو جديد مع الجديد اليوم حبيبات ديالي. كما عودتكم معايا اي حاجه كنشاركها كنعملها في البيت ديالي وكنشوفها ناجحه 100%، عاد كنشاركها مع المتتبعين ديالي. حبيبات ديالي بغيت ندير هذه الوصفه هذه وقلت ضروري نشاركها معكم. حبيبات ديالي هذه الوصفه هذه ديال الناس اللي كيكحبوا وكتبقى يحرقهم الصدر ديالهم، اللي عندهم ديك الكحبه صعيبه وكيبقى يحرق الصدر. هذه الوصفه لكم. والله يا البنات لما وصفه مزيونه ومجربه وناجحه 100%، وقلت علاش ما نشاركهاش مع المتتبعين ديالي. وهذه الوصفه حبيبات ديالي كما كتشوفوا المكونات اللي فيها كلهم صحيين وما تخافوش منهم ونتيجه روعه. كنتمنىكم تكملوا معايا الفيديو حتى الاخر. حبيبات ديالي المكونات اللي عندي في هذه الوصفه، عندي هنا سيترو ديال الماء، ماء بارد ديال البزبوز بارد. عندي هنا الليمون البلدي، الا ما كانش عندكم البلدي يمكن لكم تكتفيو غير بالليمون اللي عندكم. عندي هنا سكنجبر، هانتوما هاد السكنجبر هذا حبيبات ديالي. عندي 2 معالق ديال السكر، وعندي 2 ريوز ديال الثومه، وعندي معلقه ديال الكركم. الكركم حبيبات ديالي يكون مطحون على اليد، يعني الكركم اللي مزيان. عندي معلقه. حبيبات ديالي هادو هما المكونات ديال هاد الوصفه هذه. حبيبات ديالي وصفه مزيونه وروعه وناجحه 100% وعن تجربه كما عودتكم دائما. حبيبات ديالي دابا غندوز اول حاجه نجيب واحد الاناء، غنعمل فيه هاد نص لتر د الماء هما، وغنضيف هاد السكر 2 معالق السكر اللي عندي هانتوما كما كتشوفوا صافي، وغنخليه على جنب. دابا غندوز حبيبات ديالي نقي هاد الثومه ونقي سكنجبر. المهم كنتمنىكم تكملوا معايا الفيديو حتى الاخر. حبيبات ديالي بعد ما نقيت ديك 2 ريوز ديال الثومه، حبيبات ديالي عملوا 2 ريوز ديال الثومه حيت ما عارفين الثومه فيها واحد الفوائد كثيره ومزيونه، ما تخافوش منها، غير كثروا من الثومه. وذكرت السكنجبر حتى هو نقيته. حبيبات ديالي دابا غندوز غنقطع هاد السكنجبر هكا دوائر صغارين، يكونوا صغيورين هيدا كما كتشوفوا معايا. السكنجبر حبيبات ديالي تا هو فيه فوائد كثيره هكا البرد الكحه، مزيون بزاف. حتى هذا اللي كيكون هيدا احسن من داك اللي مطحون، كيكون هذا فيه مفعول كثير قوي كما كتشوفوا حبيبات ديالي. غنقطعوا على هذا الشكل هذا، والثومه غنقطع عاوتاني حتى هي تكون استتواء، اولا يمكن لكم تحكوها في الحكاكه كيبقى لكم على حسب، اولا طحنوها اللي بغيتو، اللي عتجيكم سهله يمكن لكم تعملوها. هانتوما حبيبات ديالي على هذا الشكل هذا. هانتوما غنستمر نكمل هذا السكنجبر نقطعو والثومه. هانتوما ديالي بعد ما قطعت ديك الثومه على هذا الشكل هذا وقطعت السكنجبر على هذا الشكل هذا حبيبات ديالي، دابا غندوز لديك الاناء اللي خليت فيه السكر والماء على جنب. دابا غندوز نعملو على النار كما كتشوفوا حبيبات ديالي. هانتوما غنديروا العافيه شويه بين وبين. هانتوما صافي غنخلي يغلى هاد شويه غنخلي يغلى هاد السكر مع الماء واحد 3 دقائق، وغندوز باش نضيف هاد المكونات. حبيبات ديالي بعد ما غلى لي ديك الماء والسكر، دابا غنضيف هاد السكنجبر اللي قطعت. هانتوما وغنخليه يغلى واحد 5 دقائق كما كتشوفوا. ملي يغلى لي 5 دقائق عاد غنضيف عليه الثومه والكركم اللي باقي لي. ديالي بعد ما غلى لي ديك السكنجبر مع هاد الماء والسكر، دابا غنضيف حبيبات ديالي الثومه. هانتوما هاد المكونات حبيبات ديالي كامله صحيه لهاد البرد هذا، والله غير جربوا هاد الوصفه هذه. هانتوما حبيبات ديالي غنخلي المكونات يغليو مزيان مع بعضيتهم. الثومه فيها واحد الفوائد كثيره يا البنات،
وغنضيف هاد معلقه الكركم اللي عندي مطحون على اليد. هانتوما غير ما تعكزوش، غير قولوا بسم الله ونوضوا. ما عارفين اي حاجه كتعدلوه في البيت ديالكم وفيها مكونات بحال هذا صحيين، يعني غير نوضوا عدلوها. هانتوما حبيبات ديالي غنخلي هاد المكونات يغلاو على خاطرهم، تطلق ديك الثوم المفعول ديالها وديك السكنجبير مزيان، عاد غنحيد. حبيبات ديالي بعد ما غلى لي داك الخليط كما كتشوفوا معايا هانتوما واحد الرويحه طالعه مزيونه ديال داك السكنجبر والثوم البنات. حبيبات ديالي جبت واحد الاناء غنصفي هذا المشروب هذا كما كتشوفوا معايا على هذا الشكل هذا. هو راه كيخرج كميه كثيره، بديك نسترو المالح منه. هانتوما حبيبات ديالي هذا هو المشروب اللي غيحيد لكم الكحبه وجود الله غيحيد لكم ان شاء الله الكحبه. هانتوما حبيبات ديالي على الشكل هذا كنشبر واحد الكوتشاره كنبقى نعمل هيدا كما كتشوفوا معايا، هي الثومه وداك السكنجبر طلقوا المفعول ديالهم. هانتوما ولكن انا كنزيد نعمل لهم هاد الطريقه هيدا، بحال كنصفيهم مزيان على هاد الشكل هذا. هانتوما صافي كنحيد هذه كنجيب واحد الاناء حبيبات ديالي، اي رضومه عندكم على هذا الشكل هذا كما بغيتو. حبيبات ديالي ديك الليمون انا قطعته شرائح هيدا ستيتوين كما كتشوفوا معايا. انا داير الليمون البلدي، ما كانش عندكم الليمون البلدي يمكن لكم تكتفوا بالليمون اللي عندكم. دابا غندوز باش نكب هاد المشروب في هاد الاناء هذا. انتما حبيبات ديالي بعد ما عملت هاد الخليط في هاد الاناء هذا كما كتشوفوا معايا حبيبات ديالي غنشبر هاد الشرائح ديال الحامض البلدي وغنديروها هكا كما كتشوفوا. هيدا كنديرو نتوما الحجم الكميه اللي بغيتو، عفوا اللي بغيتو يمكن لكم تعملوها. صافي انا نكتفي بهاد القطع هادو صافي، وكنبلج على هاد الاناء كنخليه حتى يبرد. كنشرب معلقه في الصباح ومعلقه في العشيه لمده 3 ايام، واجيو حبيبات ديالي وقولوا لي كيفاش بقيتو. والله هي البنات لما وصفه مزيونه، وصفه روعه وغترحموني عليها. نتوما عارفين اي حاجه اللي ناجحه 100% ونجرباها وكنشوف فيها فوائد كثيره ما كنخليهاش عندي، حيت بزاف الناس مرادين، بزاف الناس محتاجين دواء بحال هيدا طبيعي صنع منزلي. راه كتمشي تشري الدواء وكيكلفك واحد التكلفه وكتجبر راسك ما بريتيش منه. من الاحسن هاد المكونات راه كاينه في اي بيت، غير ما تعكزوش يا حبيبات ديالي. ديروها نهار الاول ونهار الثاني عاد كتعطي نتيجه. راه ماشي اي حاجه تعملوها تعطيكم نتيجه في نهار واحد، لا خصكم يعني تداوموها. هذه 3 ايام، معلقه في الصباح ومعلقه في العشيه، وديك الساعات ردوا عليا في الكومونتير. حبيبات ديالي الفيديو عاد لهنا، مع فيديو اخر ان شاء الله. كنتمنى ما تنساونيش بلايك وكومونتير مزيون بحالكم. طبعا لا عجبكم الفيديو، وكنتمنى هاد السنه تدخل عليكم بطولة العمر وبالصحيحه، ويخلي لكم ربي الوالدين ويخلي لكم الوليدات ويخلي لكم الاهم هي الصحه. يلا حبيبات ديالي بسلامه عليكم، مع فيديو اخر ان شاء الله. بسلامه عليكم.